عمرك صحيت من حلم وحسيت إنه كان حقيقي جدًا؟ طيب إيه رأيك لو قُلت لك إن الحلم ده مش حلمك أنت؟ تخيل كده إن الحيوانات هي اللي بتحلم بينا وإحنا مجرد شخصيات جوه أحلامها. يعني أنت دلوقتي ممكن تكون حلم في عقل قطة نايمة في حتة ما. كل حاجة في حياتك، شغلك، صحابك، ذكرياتك، ممكن تكون مجرد سيناريو في دماغ حيوان. طيب ليه ساعات الحياة بتبقى غريبة، حاجات بتحصل من غير منطق، ديجا فو، إحساس إنك عِشت اللحظة دي قبل كده، ممكن يكون الحيوان ده بيعيد نفس الحلم تاني. طب والأحلام اللي بنشوفها وإحنا نايمين، يمكن دي اللحظة الوحيدة اللي بنخرج فيها من حلمهم، لحظة حرية قصيرة قبل ما نصحى ونرجع تاني. طيب تخيل بقى لو الحيوان ده صحي فجأة، ايه اللي هيحصل فينا؟ هنختفي ولا هنفضل تايهين من غير ما حد يحلم بينا؟ السؤال الحقيقي بقى، انت متأكد انك صاحي دلوقتي؟